السلام عليكم يا جماعة، شلونكم؟ شخباركم؟ المرة اللي طافت يا جماعة تكلمنا عن المشروع مال ال 5000 دينار، تسوي لك كامارو تستانس فيه، تطلع لك ب 600 500 وشوي horse power، تشارك فيه، تستانس فيه، تتعلم عليه وكل هذا. طبعا المرة اللي طافت كنا حاطين limit 5000 دينار، طبعا راح تكلفك شوية اكثر، بس انه بشكل عام يعني 5000 دينار تطلع لك بسيارة زينة، صح؟ اليوم نبي نسوي مشروع اللي وايد ناس قالوا لي اسوي لكم الحسبة، اللي هو الكورفت C6. اولا، حق اللي ما يدري، انا ابث بالتيك توك يا جماعة تقريبا كل يوم، فسالم الضليعي هذا اسمي بالتيك توك. دش تعال شاركنا بال live، تعال شوف الوضع، سوالف، اسئله، مني مناك، كل هذا راح تلقاه، ان شاء الله يعجبك المحتوى ماكو. عموما نشوف موضوع الكورف. طبعا هذا كافت من الكوافت اللي انا شفتهم، فتقريبا هذا يعطيك فكرة عن السوق. طبعا من الاشياء اللي انت تهمك اذا تبي تسوي سياره، تبي تطلع فيها horse power، تبي تستانس فيها، تبي يعني مو بس شاري السيارة وبس، لا، تبي تسوي مشروع، صح؟ فشوف المبلغ اللي احنا قاعد نتكلم عنه، فال budget مال ال 5000 شيله من بالك. المشروع اللي انا راح اعطيك اياه الحين احتمال يطلع لك 700 horse power، 800 horse power، 800 اذا انا كريم معك، فهمت علي؟ لكن 700 horse power الى 800 horse power على ماكينة وكاله، بس راح تدفع. وللامانة يعني يبيلها مجابل، وانا الحين اعطيك اياها الحسبة من الاخر، وانت طبعا اللي يعجبك وكل هذا. عموما هذا الكورفت اللي شفناه يا جماعه، كورفت 2008، ماكينة LS 3، على mudguard، على كبوت، يعني السيارة مو احسن شيء، لكن انت تبيها، يعني انت ما تبي تقز فيها، سيارة قديمة 2008، شو المتوقع منها، صح؟ اهم شيء نظيفه، اهم شيء okay اقدر اشتغل عليها السياره، صح؟ الدعميه مبطله شوي، هذا الزوايد مكسره، هذا مو مشكله، هذا سهالات. عموما هذه كسياره ك baseline تبلش فيها، السيارة هذا انا اشوفها زينه. السيارة يا جماعة ماشية 164 الف كيلو، يعني الماكينة شايفه، يعني اسمع، الماكينة مو احسن شيء، بس يعني LS 3 هذا ك baseline تبلش فيه امورك بال safety، حلو. كورفت C6 2008 بحاله جيده، عداد 164 الف، توماتيك توماتيك. مثل ما قلت لكم، تبي تتفلسف وتاخذ قير عادي كيفك. صبغ وكاله، يقول وكاله، شاشه، الجلد، protector، تشغيل، بصمه، سقف يتبطل، كشف، تم عمل تصفية عامة وتبديل كل القطع الاستهلاكية عليها، شرط الفحص، قير ماكينه. السعر 4500 دينار، عليها headers، شوته، بكره، SLP، حلوين. فهو اختصر علينا، عليها headers، مهم ال headers. فهذه السيارة انت طبعا تكلمه، تفحصها، تسوي ما شنو مني من هناك، تسوي سوالفك وشطارتك. الكورفت انت بتاخذه منه باربعه، تاخذه منه باربعه، للامانة هذا تاخذه منه باربعه. يعني في سيارة ماشية وايد، سيارة عليها هام، دعاميه مبطله، هذا مكسر، الداخلية مو خوش، يعني سيارة قديمه، يبا تدري شلون، اربعة وكان الله غفور رحيم، ماكو قول باربعه. خرابيط ما خرابيط، طبعا ما راح نتكلم عن سالفة ال service ما service، ممكن يبي لها هيئه، ممكن يبي لها هالامور، هذا عاد انت كيفك. انا بكلمك عن الحين المشروع، التعديل، التركيب والسوالف هذه عليك. لا تنسى حسبه التركيب، كل جراج ياخذ اللي يبيه. عموما مبدئيا احنا نتكلم عن اول ما تاخذ السياره، سيارة عليها headers والسيارة عليها شوته وبكره SLP، حلوين حلوين. يا طويل العمر تطلب لي هذا الشيء. شباب، المشروع اللي وريتكم اياه اللي رخيص، تسويه على السريع، تروح تستانس فيه، كل هذا تتعلم عليه، كان غاز، تدق عليه غاز 175، 100، انت يعني 100 انت مو وايد مرتاح، ماكينتك يعني بتدق عليها 100 وايد بتودع، انت ماكينتك وكاله. والحين نفس الشيء، احنا الحين قاعد نتكلم عن ماكينة وكاله. انت للحين طبعا في حاله انك تركب بستن وذراع، لكن تزيد التكلفه. فانا اوريك ال supercharge هذا من شركة A&A. ال supercharge هذا ال system يجي معاه يا طويل العمر. طبعا تختار موديل السياره، تختار الماكينه، وتختار السوبر نفسه. في نوعين، ال V3 SI، ال V3 TI. ال V3 TI هو اللي راح يعطيك ال horse power اذا ماكينتك مو stock. انت ما تبي تخلي ماكينتك stock، فانت مو محتاج هذا، اخذ الاكبر. هم كانوا قاعد ينصحونك اخذ هذا حق اذا تبي فوق ال horse 600 horse power، فاخذه. ال pulley size خلنا على ال standard، اذا تبي تصغر ال pulley انت راح تفتح PSI اكبر، اكثر قصدي، فانت خليك على ال standard لانك انت ماكينتك بالبداية تبي تجرب، تبي ها تشوف شو الوضع، صح؟ معاها fuel pump plug and play، hot wire harness highly recommended، معاها طرمبه البنزين. هذا ال satin black finish مو مهم حبيبي، وفر على نفسك ال 250 دولار، حطها بمكان ثاني احسن لك. 50 ملم blow off valve، احنا للامانة ال blow off valve مهم جدا، اي نعم نبي. فهذه 250 اللي وفرتها هني دفعتها هني. حلوين. معاها Bosch injectors. ال injectors مهمين. انت حبيبي تبي horse power، عدل ولا مو عدل؟ injector. المشكلة كلها هواء وفيول، فهذا الهواء ها الهواء كله من هني بيك، عدل ولا مو عدل؟ فهم حاطين لك اياها Bosch injector best for 600 ل 700 horse power. ال injector هذا يعطيك ل 700 horse power، امورك بال safety. ماخذ هذا وقول انت تطلع 600 حصان كبدايه، صح؟ انت بتطلع 600 حصان، انت عندك range، ال injectors مالتك يتحملون ل 700، عندك 100 horse power زياده، تقدر تصقر ال pulley، تقدر تسوي اللي تبي تسوي. عموما وعندهم الخيار انك تاخذ معاه راديتر مع oil cooler اذا تبي، يعني كاهو ب 600 تقريبا 700 دولار. كيفك، انا حطيت لك اياه كاهو من غير الراديتر، مو مشكله، يصير خير بعدين، ربك يحلها حبيبي. راديتر مو وايد مهم، يصير خير، خل تحتر السياره، مو مشكله. زين، فب 7118 دولار تقريبا 2176 دينار كويتي، 2200 دينار كويتي، 2200 سوبر جديد بقراطيسه تروح تركبه حبيبي. حلو، حلوين. طبعا في خيارات، انت هني تبي تدش الحين بهذه السالفه. السوبر طلبته، الحين يبي لك cam مع روس اذا تبي. شوف، تقدر تمشيها على روس ال LS 3، الاهم شيء هو ال cam. ال cam انا وريتكم اياه، تقريبا سعره من Tex Speed تطلبه package كامل، مو package خرابيط، package كامل معاه كل شيء، تقريبا 350 دينار، تقريبا 350 دينار تقريبا مثل ما شفناه. كاهو ال cam package اخوي، تطق لك كل هذه الامور مع ال push rod اللي هم الصياخ، مع ال 3 bolt timing chain، امورك بال safety. oil pump، احنا نحب ال oil pump للامانه. optional front cover، اي نعم. gasket ات، عطني gasket ات على قد ما تقدر، على قد ما تقدر، ما ابي سيارة فيها ولا leak. optional push rod length checker، هذا الجراج يسوي لك اياها، مو مشكله. optional rocker arm trunnion upgrade kit، احنا محتاجين هذا جدا جدا جدا، فطق لي مال Tex Speed مثلا. ال crank bolt هم نبيه. ال C 6 اي wet مو dry sump، ال LS 70 dry sump. optional crankshaft retainer plate and bolt، عطني اياهم كأنك ما تدري. optional valve spring compression tool، مو محتاجينه. optional مو محتاجينه. فتقريبا سعر package ال cam 375 دينار، cam ك 375 دينار. تبي الروس، الموضوع عليك. انا بالنسبة لي اذا انت قاعد تجهز السياره، اذا انت ها مبلش من الصفر، الروس تقدر تستغني عنهم بالبداية نوعا ما. ال cam مهم، ال boost مالك مهم. انت الحين محتاج طرمبه بنزين وبخاخات، امورك كذي بشكل عام. انت ما قاعد اكلمك، طبعا هذا مو احسن شيء، انا قاعد اقول لك الحين انت المبالغ هذه اللي قاعد تدفعها، الروس تقدر تستغني عنها، تخليها حق ليه قدام، ليه قدام تسوي upgrade حق الروس، مو مشكله. تقدر تمشي نفسك بروس الوكاله على الستري، الروس زينين، تقدر توديهم مخرطه يحفون لك اياهم، يكبرون لك اياهم، يوسعونهم، مو مشكله. ولكن تبي الروس كيفك، بتدفع الروس بتدفع. عموما A and A supercharger heads and cam upgrades on a Corvette can yield a wide range of horsepower، typically من 600 حصان ل 800 plus على ال wheel depending on the هذا ال headers، ال fuel system، الى اخره. السيارة already عليها headers، الناس قاعد يطلعون من 600 ل 800 وفوق حصان من ال supercharge هذا ومع cam. خليني اكلمكم عن الشيء اللي راح يعدل لك ال horse power، ال fuel. احنا الحين تكلمنا عن السوبر نفسه، تكلمنا عن ال cam، الحين انا اكلمك عن ال fuel. Snow Performance معروفين، ميثانول حبيبي كأنك ما تدري، ميثانول حبيبي كأنك ما تدري. اخذ لك stage 2 مالهم زين ب 699 يورو، بما يقارب تقريبا 250 دينار، 250 دينار اخوي. methanol kit، حلوين حلوين. انا الحين قاعد اكلمك. هذه الاغراض مدخلتك على ال 600، 650، انت قريب ال 700 مع هذه الاغراض فقط. سيارة already عليها headers، ال A and A supercharge هي معاه يا طويل العمر. انا اقول لك شنو هي معاه: ال intercooler، عندك السوبر نفسه، عندك الشوته مالته، عندك الربلات، الحكاره، الدنيا. اي انت ما عليك، يعني بس تقط فلوسك وبس. ال system كامل مع بخاخاته، مع الدنيا، مع بلاكات، مع كل شيء. انت الحين عليك ال fuel، ال cam، تبي تحط الروس كيفك. انا اقدر اوريك الحين الروس، تشوف اسعارهم، موجودين ب Texas Speed، موجودين وتلقاهم وايد اماكن. فهذا هو ال setup، وهذا هذه خلطه معروفة ترى، تطلع horse power وايد بال C6 ات والامور هذه، ولكن يعني كل شيء بحسابه، فهمت علي؟ تبي تشوفهم مع الروس، الراس اللي انت تبيه، ال PRC aftermarket LS3 as cast cylinder heads، راح يكلفك تقريبا. فهذول الروس يا جماعه، ال PRC aftermarket وشغل عدل، معروفين الروس هذول زينين، يعطيك ال flow احسن، يعطيك الدنيا احسن، راح يطلعون عليك تقريبا 703 دنانير. يعني قاعد اقول لك تبي تدفع 700 دينار زياده، اخذ لك روس PRC ولا من هذول الروس. تقريبا هذه اسعارهم، قول 700 دينار الروس، 700 دينار. انا الامانة عن نفسي هذا المبلغ انا ما ابي ادفع الحين. انا الحين ابي اطلع ال horse power، ابي اجرب السياره، ابي اشوف الوضع، ابي الاساسيات. تبي الاساسيات؟ هذه هم الاساسيات، حلوين حلوين: super، cam package، methanol kit، وهذا الروس اذا تبي. طبعا يبقى لك التواير، يبقى لك الرنجات، الامور هذه. ولكن انا قاعد اكلمك الحين عن مشروع، يعني انت 700 horse power، ها ها ها، انت بس 700 horse power. تبي تفتح boost زياده؟ بستن ذراع، كأنك ما تدري، بستن ذراع عشان الماكينة تتحمل boost اكثر، بستن ذراع تعدل لي ال head gasket، كأنك ما تدري، تعدل ال compression مال الماكينه، عشان انت لما ترن عليها boost امورك بال safety. اللي يقول لك اوه انت محتاج block RHS ومحتاج، حبيبي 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 حبيبي، طول لي بالك شوي. block ال LS3 مع ال crank ال LS3 يتحملون ل 1000 حصان، يتحملون ل 1000 حصان. بستن وذراع بدلهم بس. يعني شوف شوف، لازم تكون بال safe side، لازم تكون بال safe side. بستن ذراع يطلعون عليك تقريبا 600 دينار، شيء كذي، مع المخرطه والامور هذه، السالفة كلها. فهذا هو هذا المشروع، شاه قهوة الموتر. هذا المشروع انت هني 700 وشوية حصان، نهاية ال 600، بداية ال 700، ليه 750، ليه كذي. تبي تصغر بكره راح يفتح معاك ليه 800 horse power، امورك بال safety. ودع لي البستن، للامانة ودع لي البستن. السيارة هذه ما تتحمل انك راح ترن عليها وايد. block الوكالة زين، بس يعني عرفت، تبي تكون بال safe side، خليك ب 700 horse power. 700 horse power okay، تصعد حق ال 800 دوسة واحدة يعني وايدك على قلبك، فهمت علي؟ ولكن هذا هو المشروع. السالفة اللي يقول لك عندي الخلطه، عندي ال cam ابو الديك، عندي الماي منو، عندي الماي منو. cam ك يا حبيبي يعني شنو؟ انت الحين انا ركبت cam مثلا مال Texas Speed مثلا، وال cam زادني قول 70، 60 horse power مثلا، اعطيكم ارقام كذي على السريع. قول مثلا زادك 60 حصان، 50 حصان، ايا كان، صح؟ هذا ال cam مال Texas Speed. انت عندك واحد تبارك الرحمن بشويخ يتمشى ويسولف انه هو عنده احسن cam ابو الديج، عندي cam ابو الديج. ال cam هذا سعره بروح ال cam 200 دينار. تقول زين، ايش كثر بيعطيني هذا ال cam؟ هذا يزيدك 120 حصان. يعني ال cam مالك احسن مما اركب اكثر، احسن مما امدد غاز، عدل ولا مو عدل؟ ال cam مالك هذا ايه، تاخذ ال cam هذا ابو الديج على قولته وتركب لي system غاز، انت سيارتك بروحها بروحها تطق لك Z06 هوائيات. حبيبي اترك عنك خرابيط هذول الجراجات، والله العظيم كذابين وكلهم يبون يبيعون لك شيء، كلهم يبون يبيعون لك شيء. هو عنده احسن هذا هو. يا حبيبي اشتر اغراضك وروح حق الجراج يركبهم فقط. لما تروح حق الجراج وتقول اسوي لي سيارتي، بيعفس سيارتك فوق تحت. وتدري شنو راح تستفيد بنهاية كل هذا؟ تجربه. وتعلمت الدرس. راح تقول تدري شلون تعلمت الدرس؟ والله اقعد انا بروحي، اقعد اسوي research بالانترنت وانا اغلط، والله اشرف لي من ما واحد يبوقني ولا يقص علي ولا ايا كان. كلهم يتفلسفون، كلهم يسوون نفسهم يعرفون، ما عندهم ما عند يدي. الجراج اللي انت تروح تسوي سيارتك عنده، هو يسوي سيارته بجراجات ثانيه. يستعبطون ويتفلسفون. اترك عنك خرابيطهم. والله اللي يقول لك هذا ما اترك عنك. انا الحين لو اجيك واقول لك اسمع، تبي اسوي لك كورفت 700 حصان، لا تجي، لا تقول لي ايه ضليع يسوي لي، راح ابوقك. كلهم شي يا اخي. تروح انت يبا اشتري القطع، روح اشتري القطع بدال الخرابيط اللي قاعد يسوونها هذول. والله العظيم اترك عنك هذول يبا كذابين. قول السيارة تطلع عليك 4000، 2200. طبعا هذه الارقام معلش، بس انتم قلتوا لي سوي لنا مشروع، الحين اوريكم مشروع. تبي مشروع صدق تستانس؟ هذا مشروع صدق تستانس. زائد 375 زائد 250 زائد 700 زائد 600، طبعا من غير التركيب وكل هذا. العيار طبعا 150 دينار، تركيب السوبر شوف كم يطلع عليك، التركيب الميثانول، تركيب ال cam، الروس، المخرطه، العفسه، كل هذا راح يطلع عليك. انت داش على قل 9 مع التركيب وشغل الايد وكل هالسوالف. شوف عاد شنو ناقصك مني من هناك كل هذا، فقول قول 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 9. هذا مع البستن وذراع، حط ببالك، قول مع البستن وذراع، قول 9. يبقى لك، شوف، تبي تقط ال10 وتخلص عمرك ولا شنو؟ تبي تقط ال10 تخلص عمرك، قط 10,000 ودش الحلبة استانس حبيبي. رنقات ولد ورا كأنك ما تدري 300 دينار، طقهم يا 16، او اذا لك خلق تحف وتغير وتبدل وتسقر ال brake وتسوي، طق لك 15، كيفك، طق لك رنق 16 ورا، 17، 16، كنا يركب 16، كنا يركب 16، مو متاكد. طق لك ولد ورا حبيبي، هالعرض ولك هالعرض. انزين، مع التواير كله يطلع عليك يمكن 500، كله يطلع عليك. ها، اذا تبي اصلي رنقات مع التواير بيطلع عليك 500، 600 دينار رنقات تواير، اذا مو 700 بعد. لا لا، 500، 600 دينار، يمكن اقل بعد شوي. رنقات اثنين ورا 15 ب 300 وشوي. التواير ذا بيطلع عليك الواحد 120 تقريبا ولا 100 ولا شيء كذي. عموما نقول 600 دينار رنقات وتواير خلفي وتواير. تبي تكمل ال set مالك كيفك، هذا انا قاعد اكلمك اساسيات. طقهم ورا حبيبي، خلي اللي قدام وكاله، انت ايش تبي فيه اللي قدام؟ مو مهم. تبي تخفف وزن، هني عاد تتغير الحسبه، هني تتغير الحسبه. بس مبدئيا طق لك اثنين ورا كأنك ما تدري، رنق 16 او 17 وعيش مع تاير. يعني كنت الحين boost، انت سيارتك راح تدش ب 700 حصان تشفيط، راح تتكلم عن تشفيط. اوه الحلبة مجهزة تشفيط، اخلص علي. تبي سيارتك تتزحلق ولا تبي تفوز؟ رنقات تواير، رنقات تواير. حلوين حلوين. اخونا ناصر بلز بالانستغرام سوى مشروعين، سوى مشروع كورفت وسوى مشروع موستنج، كنا اثنينهم سوبر، وجامع ماكينة حق الكورفت. اتوقع الموستنج ماله عليه سوبر ودش دش، يعني ريال دفع اكثر من 10,000 دينار. ما ادري سيارته كم horse power تطلع، يعني مو متابع هالكثر، يمكن قايل يمكن ما قال، ما ادري، ولكن يعني عليك الحسبه. بروح هالسياره اغلى من السي 6. تبي تاخذ موستنج مثلا 2015 اغلى من السي 6. هذا السي 6 اخف، ماكينة LS 3 وعيش. ولا الموستنج اللي عنده اللي معروف عنه ان ال gear معلش، وصدق واجهته مشكلة بال gear. الكورفت السي 6 راح تواجهك مشكلة مع التوماتيك، يبي لك بطيخه، بطيخه 300 دينار، وعاد يعني عليك تطلع لك اشياء. الحين قاعد اعطيك مبدئيا تطلع لك اشياء. انت دشيت على 10,000، 10,000 دينار تروح تخسر وترد بعد ما يبي له تخسر وترد، بس شنو؟ راح تتعلم، راح تستانس. ثق وامن بالله يا اخوي انك راح تستانس، راح تروح تنكرف. صدقني اذا انت من الناس اللي دمهم حامي، سويت لك المشروع هذا، قطيتك 10,000 دينار على الكورفت مالك وانطفت، يا يمك كابرس عليه LS 7 تيربو، راح تقول يا حبيبي انا ايش قاعد اسوي بحياتي؟ نزل LS 3، نزلها. ها يا اخوي طول عمرك، طول بالك، نزل LS 3. اقول لك ها ايش فيك؟ عطني block LS 7، ها عطني block LS 7 بستن ذراع مع crank حبيبي كأنك ما تدري. يا بتجمع ماكينه، ابي افوز بعد شنو؟ ابي افوز بعد شنو؟ ونفس هذا المشروع موجود باليوتيوب، الحين اوريكم اياه. واحد مسوي المشروع نفسه عليه block LS 7، هذا هو المشروع. تبون تروحون تشوفون مشروع واحد مسويه، كان واحد مسوي اجنبي باليوتيوب. وسيارته معروفه. تعال شوفه، تعال انزل لي عنده C6 اخوي على 7. يعني الريال طبعا، يعني الريال قط فلوس، الريال قط فلوس. اسمع، هذا مشروعه بلش ترى صغير. هذا انت يعني بالنهاية هذا المكان اللي راح تتجه له اذا انت صدق حبيت الدنيا وصدق تبي تفوز. شوف وين بلش، LS7 ProCharge، LS7 ProCharge، لا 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 لا، جامع ماكينة لا عفسه، ركب السوبر، ريال استانس على المشروع. شوف وين وصله، ProCharge 441 block ماله، LSX Corvette C6 على ماكينة 441 stroker. اي هذا هو. شوف شوف، هو بدايته هني، الريال جمع له ماكينه، قال شنو هذا؟ انا الحين جمعت السياره، قطيت الفلوس هذه، راح داس مع السياكل GTR ات، طقوه طق. شوفوا، طقوه طق، قال يبا نزل ماكينه. بالنهاية كلنا نتجه حق هذا الدرب، وحرفيا هذا اللي يصير معانا. تقط لك 10,000 دينار على سيارتك، تصف يم GT، يطقك طق، تقول شو السالفة؟ هذا الحين بو علمين يا يبا، هذا الياباني يطقني، وين قاعدين؟ اي تتضايق، ما تقدر تنزل ماكينتك حبيبي. 441، نفس السوبر مال، نفس كل شيء، اللهم غير الماكينه. والماكينه طبعا راح تطلع عليك ماكينه، قاعد تتكلم عاد انت الحين دش عاد الحين بالمبالغ المهوله، ولكن انت محتاج السوبر. الماكينة هذه بروحها ما راح تسوي لك شيء. تتمشى فيه بالشارع، ضغط ماكينه، ضغط ماكينه، خله لك حبيبي. ضغط ماكينة شو يفيدك؟ ضغط ماكينه، قياسك شنو؟ والله قياسي Z06، هوايات كام؟ ها غاز 100، هذا قياسك؟ انا قلت انت الحين ضغط ماكينه، ضغط ماكينه، انا قلت انت الحين الاول على الكويت. لا، الاول على الكويت عليه big block حبيبي، big block. انت مجنون ولا شنو؟ ايش فيك انت؟ انا انت شنو؟ ما عندي سالفة انا غير انه والله اجمع ماكينة وبطل ماكينة وبطل. لا يب، ابي ماكينة حبيبي اجمعها، اخلص علي، ابي ارن، ابي 1000 حصان. شلون؟ 441 حبيبي مع السوبر اللي بركبه ProCharge حبيبي. ريال شوف شوف دوساته، كاهو مع GT كنا نطاف بهالدوسه. تعال شوف يا طويل العمر، كاهو. تبارك الرحمن، مغطي وجهه على اساس ما ندري هو منو. وين هذا باق؟ ها ايش في قاعد ينطاف هذا؟ شباب فركش المشروع، شباب فركش المشروع، شنو هذا قاعد ينطاف هذا يا حبيبي؟ وهو مع Mustang twin turbo. ارجع كفو جدا، تشفيط. شوف المستوى هذا اللي هو كان فيه. طبعا هذا هو للحين ببدايات، هذا الفيديو قبل سنه، شوف الحين وي وي، والله قط كل فلوسه. شوف الثلاجة والدنيا، شنو هذا؟ انت شو مركب فوق سيارتك حبيبي؟ في ثلاجة هني. شوفوا تبارك الرحمن. ها شباب، هذا هي تسوي المشروع. هذا المشروع ما هو ترى ما هو صعب وايد، الخلطة هاي ترى معروفة وسهلة وايد يسوونها ومعروفة. عموما هذا كان المقطع يا جماعة، اعطونا رايكم، تبون مشاريع قولوا لي شنو المشاريع اللي تبونها واوريكم الحسبة واعطيكم رايي فيها. طبعا هذا مو احسن شيء، انا اعطيك رايي فيها. انا اشوف السالفة سالفة فلوس، وانا اشوف السالفة سالفة معلومات. اذا انت ما تعرف شيء ابحث، ابحث، بيطلعون لك مشاريع لهني. تبي تروح حق واحد تثق فيه 100% بيقص عليك غالبا. طبعا مو الكل، طبعا في الناس والنعم فيهم، لكن غالبا بيقصون عليك. ولا نتكلم عن شويخ لان شويخ معروفة بالنصب والاحتيال. اي نعم اي نعم اي نعم، لا تتفلسفون يا جماعه، المشروع بسيط وسهل. نفس بالفيديو اللي طاف في واحد يقول لي الحين 5000، انا عبالي بتقول لي سوبر، وهذا سوبر بروحه ب 2000 دينار، سوبر بروحه ب 2000 دينار. شنو اللي 5000 تركب سوبر على كامارو؟ سوبرك سعر الكامارو حبيبي، السوبر سعر الكامارو. شلون budget؟ انت ما فهمت الفكرة يمكن. لما انا اقول لك تسوي سيارة ب 5000 تشارك فيها 600 حصان، عليك كامك، عليك الدنيا، عليك رنجات، عليك كل هذا. هذا المشروع اللي انا اعطيتكم اياه من غير التفلسف الزايد، من غير كل هذا. انا اعطيتك الاساسيات. اساسياتك احنا قلنا تقريبا انت 9000 10000 دينار مع شغل الايد والعيار وكل هالسوالف. بس كل شيء، ميثانول، بخاخات، سوبر، cam package، روس، بستن ذراع، رنجات تواير، بطيخه، كل هالسوالف. انت غطيت الاساسيات. يبقى لك بايبات، هوازه، هالسوالف، يبقى لك هالسوالف. عاد تشوف التناتيش اللي تطلع لك معروفه، يعني هذه لعبه شويخ. اوه يبي لك gasket مني، او يبي لك ما ادري شنو من هناك، يبي لك برغي، يبي لك هذا عاد عليك حبيبي. بس ال baseline كاهو دش اطلع سيارتك 700 700 ها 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 700 حصان، C6 خفيف، روح اطلع استانس. عموما يا جماعه، لينكات تلقونها بال description. انا ابث بالتيك توك تقريبا كل يوم، تبي تشوف البثوث، تبي نسولف، تبي هذا، تعال دش علي بالتيك توك، سلم، سو follow، سوي اللي تبي تسويه. عموما يعطيكم العافية يا جماعه. اي مشروع تبوني اسويه قولوا لي بالكومنتات وراح اسويه، افا عليكم، عيوني لكم حرفيا، اللي تامرون فيه انا حاضر. عموما السلام عليكم، نشوفكم المقطع الجاي. Soldier salute. Big dog when I'm whipping the coupe. Taking y'all niggas in twos. Lift off with the bag of the flus. She want the sauce, I give her the juice. Tip off with the people in blue. While like the coke on the shoes. I'm living the life that I choose. Roses on caskets, he in the news.